النسوان من بعد ما اجوا من سوق الخضرة راحوا تيجيبوا بضاعة، يعني ما جابوا شيء. قالوا لها ليش يا عمي اليوم مش موفقين؟ قالوا لها لأن الخيارة هالطول وهالطخن. وبيناتهم مرة طرشة قلت لها دخلكم شو اسمه يا الزلمة؟ وين بيته؟